السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ وليداتكم لاباس؟ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد. اليوم ان شاء الله لكم الله غنديروا العصير الحامض، الليمون والقرعه وقشور الليمون. الحامض هو الليمون، حامض شوف الحامض والثاني دابا غنبداو بالقرعه ان شاء الله. والاحسن كاع ما يدير ليه السكر، بعدا هذا هو داك السكر كاين اللي بغاو الدراري الحلاوه وداك الشيء، ما بالاحسن هو السكر اللي بغا يديروها سميتو على حساب الذوق، كل واحد على حساب الذوق ديالو، على حساب الصحه ديالو، على حساب كل واحد ما يعني نجي يدير فيها دابا انا حاطاها بزاف صافي غديروها، لا نتوما الذوق ديالكم. السكر على حساب الذوق. والقرعه يقشروها يحيدوا لها جلدها، هي كتحيدها ليها القرعه الحمراء ديال الكسكسه وصحيحه، ماشي بنادم يديرها في الاكل، كنديروها في نديروا الطعام. راه هاد القرعه راه في عده فوائد فيها، وعده ديرها ديرها في العواصر، ديرها في الطعام، ديرها في الخبز، ديرها في الكيكه. درتها نيت انا في الكيكه ودرتها في حاجه راه هي كتجي زوينه. هذه راه اللي عندكم، الا كان عندكم شي قرعه كبيره، كي كتكون عنده شي قرعه كبيره كنمشي له تخسر ليه، ما عارف ما يدير ليها. بالاحسن يدير ليها هكا، من يدير يدير فيها العصير، يقطعها يسلقها وكاع ويديرها في الفريكو، وقت ما يدير يجبد منها. والله الا كتجي في العصير غزاله كتخطر. شحال ديال الماء كتكبي في الكوكوط؟ نص كاس بهذا، نص لتر. نص لتر. جهز لي القرعه راه دغيا طيب، تيتسوي طيب. كتسوي هاد الكوكوط دغيا، هاد تصفر التصفيره الاولى وغادي طيب. ها حنا دابا كنقشرو فيه الحامض، ها انا غنحيدو له العظام. ديرو بلا قشور، ديرو بلا قشور تدقيه. ما كنقشر فيه، كنحيد لينا كلشي. دابا القشور ديال الحامض انا دارتها، دابا هادو بغيت كنحيد منه هادشي ديال هذا يتنقى، وهاد البيوضه كتمررو. الليمون تا هو كنحيدو منه العظومه، حيت العظومه هما اللي كيمرروا العصير. دابا انا غندير نحيد ثاني العظومه ليهم. دابا الليمون ومن الحامض وغنديرو معاهم القشور. غنديرو هذا سميتو هاد السنيده، هاد الليفه ديال السنيده، هذا راه مصبره. نديرو مع السنيده ونديرو معاه هاد القشور، وغادي داك الماء ديال القرعه اللي كتطاب هو اللي غادي نرقدوه فيه ان شاء الله. ها الماء ديال القرعه كنكبو على هاد الليمون والحامض وقشور الحامض، غنكبو عليهم وغادي نكب النص على هذا. بعد ما طابت القرعه صفات الماء، صفات الماء ديال القرعه. ودابا غندير ليه هكذا ونخليه هذا يتركز شويه يدير عليه يشرب الحامض مع الليمون وقشور الليمون. وغندير القرعه دابا نديرها في هذا القرعه غنطحن. السنيده اللي يديرها من الاول، ما يديرهاش على حسب مالين السكر وعلى حساب هذا ما يديروهاش.
اللي بيديرها من الاول، انا درتها من الاول. ديال الحلاوه ضروري الحلاوه، تبغوا الحلاوه. الماء ديال القرعه هذا الماء ديال القرعه غنطحن به هذا سميتو. ها هو ديالنا درنا في الحامض باش نطحنوه. ها هو دابا درناه هذاك ونطحنوه ونصفوه. وهاي القرعه ديالنا بعد ما طحناها. تابعونا على ما نطحنوه حيت كاين صداع مبغيناش هاي بعد ما طحناها. خليك لي يا غزالي ونطير معاك في العلالي، ما نخلي الوقت يسالي يا حبيبي الروح. وخليك لي يا غزالي ونطير معاك في العلالي، ما نخلي الوقت يسالي يا حبيبي الروح. وانا ومن القنا عجبني فيه رزنا، طيبة القلب ولحننا شكون في حالي انا. وانا ومن القنا عجبني فيه رزنا، طيبة القلب ولحننا شكون في حالي انا. القرعه زوينه راه كيكون خاطر ومنعش. الحامض حتى هو كبيره. ها العصير ديالنا ها هو صايبناه بالحامض، قشر الليمون وداك والقرعه وراه منعش وزوين رائع اقتصادي. اي واحد غير يديرو هذا، اي واحد يا لي سميتو كلشي يديرو، يعني اقتصادي. كيخرج كميه كبيره، وزوين رائع. كيحيد ديك النشفه اللي كتكون في الناشف. الانسان يكون صايم وداكشي ناشف كتشرب داك العويصير بارد زوين رائع. هذا هو الشكل النهائي. وتشاركوا معنا وديروا لنا جيم ان شاء الله في فيديو اخر جديد ان شاء الله.